طفولة. واش؟ انت اش ذاك القوطي؟ هذه شحيحة. وكاش ما راك جامل فيها صوارد ولا والو؟ أجدي راها ممروطة صوارد. وش معول دير بيهم؟ والعام هذا قلت وقيلا نذبح للعيد. شني؟ تذبح للعيد؟ وشي عطل سيدي، دراهمي ودراهم أيمن ونشتركوا ونشروا فيها ذبيحة. مليح، هي من الناحية النظرية زينة، بصح في الناحية التطبيقية راكم رايحين تتوهروا. علاه هسي؟ راه عندي 15 يوم وانا نجمن فيهم بال500 بال1000 بال100 فراك. ها راه ثم المشكل. علاه راك تشوف فيا مش قادر نعيد انا والله. ها روح كمل. وش كمل؟ قداه راك جامل انت قبل؟ أجدي اللي راني جاملها نذبح بها ونفرق وناكل ونشبع ونوكلكم كاع معايا. أب مليح. وهذا المبلغ ذا اللي راك جامله قداه؟ راني جامل واحد 280,000، قعدت لي 20,000 ونقلقها 300. 300؟ ايه 300 راس ورد. اتلونا الذبيحة هذه تاع 300 هذه؟ يعني راح نذبح 2 كيلو سردين. سردينة؟ يا راك حاقر السردين والله، راه 150,000 الكيلو. راه ولاو اسمه السي السردين. أجدية وش قلت؟ وش رايك؟ ابني بصح السردين راه ما يتقبلش يذبح في العيد، لازمك تذبح المواشي برك، خرفان، بقر، البل. يا انا نقول لك راه اسمه السي سردين، انت تقول لي مواشي. وش دار المواشي؟ زي راه من 8 9 واطلع. ايه بني الحية غالية. هيا وش رايك مالا تكوتيزي معانا ونديروا الراي هذا؟ ابني خليني من المنطق نتاعكم انت وصاحبك ايمن هذاك، روحوا لكش زباره ولا روحوا لجهة اخرى وطيبوا السردين نتاعكم هذي. علاه هاسي هروح معانا. قلت لك عفني اللي فيا يكفيني. هيا.